شو صار؟ اثنين كانوا هنيك وعددهم كبير. معناتها جهاز الخرايط تبعنا بإيدهم. خبر الرجال انه نلغي العملية؟ مستحيل، نحن كتير بحاجة للصواريخ. بجوز يكونوا عرفوا مكان اللقاء. شلون رح نعطيه مصاري؟ جهاد منقتله. معقولة نقتل الرجال؟ اتصل فيه وخبره انه مكان اللقاء تغير. بسرعة. نعم جولار، ماني فاضي هلا. خبروني انه رح يخرجوا نازلي من المشفى الليلة. في ضجة حواليك، انت وين هلا؟ انت راكب هليكوبتر؟ ايه ايه، لا تشغلي بالك، مهمتي مو طويلة كتير. بحاكيكي، لازم سكر هلا. تمام. قديش عددهم يا ابني؟ 11 قذيفة صاروخية. انت عم بتقول 11؟ ايه نعم. المفروض يكونوا 12. قرروا قديش عددهم؟ على الكمبيوتر كانوا 12. يعني ناقص صاروخ. حضرة المدعي نحن عديناهم وكانوا 11. استغفر الله. عم تطلع مصاري كتير مو هيك؟ والله الشغل ممتاز. انت رح تختنق بالدم يلي عم تسفكه، بتعرف هالشي مو هيك؟ إذا رح موت مخنوق فأنا بحب إني اختنق جوات المصاري اللي بملكها. هي تابعة لكتيبتنا؟ والله ما بعرف سيدي، هليكوبتر بعيدة كتير. رح نموت.